شايفين اعصار تريبوفوبيا الشرير بيطارد بليبي وهو بيجري باقصى سرعه عنده؟ شفتوا اللي حصل؟ تريبوفوبيا ده حجمه زي البيت وعنده ألف وعين. لازم نساعد بليبي باي طريقه ممكنه. يا ترى هنعمل ايه بقى دلوقتي؟ يجب ان تكملوا مشاهده هذا الفيديو للنهايه. بصوا اعصار تريبوفوبيا هناك اهو. شوفوا اعصار التريبوفوبيا ده بيتحرك بسرعه كبيره. ازاي ده خلاص قرب يوصل عندنا؟ ده جاي علينا بالظبط وبيحاول بكل قوته انه يشفطنا الجوال. يتمسك باي حاجه. اعصار التريبوفوبيا بيسحبنا جواه. بحاول والله بس ما بقاش عندي قوه خلاص. هو الموضوع ده هيخلص امتى بقى؟ يا ساتر دي كانت قريبه جدا مننا. هل شفتوا اللي حصل من شويه ده يا جماعه؟ اعصار التريبوفوبيا الحقيقي كان ورانا هنا وكان بيحاول بكل قوته انه يشفطنا لجوه. بس بليبي فين؟ بليبي اختفى فجاه، مش شايفينه في اي حته. لازم نساعد بليبي باي شكل بس انا مش عارف ازاي بالظبط. هنعمل ايه بقى دلوقتي؟ دعونا نسال بليبي. هل تعتقد انه موجود هناك الان؟ بليبي بيعمل ايه هنا؟ تعال معايا. يا بليبي يا صديقي، هل انت بخير؟ هل انت على ما يرام؟ لقد كنت على وشك ان تسحب أنا بخير شكرا. أنا صائد أعاصير ألم تعلموا؟ أطارد أسوأها وأصورها. أحتاج مساعدتكم الآن. شغلوا المسيرة وابحثوا معي عن إعصار التريبوفوبيا. علي الذهاب. إنه أعاصير محترف وشجاع جدا. عشان كده هو محتاج مساعدتنا فعلا ولازم نطلع الدرون بتاعتنا دلوقتي. احنا وانتوا مع بعض هيبقى عندنا عيون كتير زي إعصار تريبوفوبيا بالظبط. وبالطريقه دي نقدر نقدم الدعم الكامل لبليبي ونخرج في مطارده اعصار التريبوفوبيا الكبير. هنطير الدرون ونراقب كل حاجه من فوق في 3 2 1. نحلق بطائراتنا الان وهنساعد صديقنا بليبي بكل ما نستطيع. ويا رب نتمكن فعلا من العثور على إعصار التريبوفوبيا هذا. ولهذا السبب عليكم ان تبحثوا عن اعصار هائل وضخم للغايه يمتلك 1000 عين وعين. لأن بليبي هو صياد الأعاصير. ده كان لسه عندنا في البيت من شوية. يا اصحابي بصوا بليبي وصل عندنا هنا خلاص. بالطبع هو يجهز نفسه الآن. ذلك الرجل الذي يطارد الأعاصير. بصوا يا جماعه في علم موجود هنا. أكيد في علم. ده بيقيس فيه الرياح وعايز يراقب إمتى إعصار تريبوفوبيا هيوصل. معاك حق تماما. فبفضل هذا العلم سيتمكن من معرفه الاتجاه الذي ياتي منه الاعصار. كل ما العلم رفرف أقوى يبقى الإعصار قربي أكتر. وفتوا العلم كان بيشاور فين. انا هطير دلوقتي في نفس اتجاه الريح. اكيد اعصار تريبوفوبيا في حته هناك. فكرة ممتازة يا جماعة. يلا كلكم اعملوا لايك. انه بليبي ومعه الان اعصار تريبوفوبيا المخيف جدا. واقفين قدام بعض صياد الأعاصير والإعصار الشرير. مش قرب. بص شوفوا اللي بيحصل. بليبي بيهرب. بليبي ملوش اي فرصه. أنا أقول فعلا مع أني كنت أظن أن بليبي كان مستعدا بشكل جيد. اكيد بليبي عايز يمسك اعصار تريبوفوبيا بس لوحده مش هيقدر. عشان كده هو محتاجنا ومحتاجكم انتوا كمان. أو يمكن بليبي عنده فكرة ذكية وبيسحب الإعصار لمكان تاني وهو بيهرب. يا جماعه بصوا كده في ناس لسه بتعوم هنا ومش واخدين بالهم خالص ان اعصار تريبوفوبيا ده قريب منهم. بيعملوا ايه دول؟ باين عليهم مش عارفين خالص ان الاعصار وراهم بالظبط. أعدت الطيور طارت بعيدا. هل رأيتم ما الذي حدث؟ لكن علينا أن نجد بليبي. يا ترى إلى أين ذهب؟ لازم ناخد بالنا بجد لأننا إحنا كمان كنا هنتشوفوا. بص كده في كوبري كبير هناك. يمكن بليبي يكون مستخبي تحت الكوبري ده. يا ترى فكرة جميلة فعلا. يلا بينا نطير من تحت الكوبري ده. وانتوا فتحوا عينيكم كويس. شوفوا لو بليبي هنا يا أصحاب. أنا لسه مش شايف حد. مفيش حد هنا خالص ولا ايه ده هو بليبي. الحكاية. هو هات لقيته مستخبي فعلا تحت الكوبري. والكوبري ده مكان استغماية ممتاز جدا لأنه بيحمي من هبوب الرياح القوية. لو شفتوا أفلام أعاصير قبل كده هتعرفوا يا جماعة. الكل بيستخبى تحت الكباري. الإعصار بيعدي من فوقيها وخلاص. الأبو كان هيبقى أحسن بس مفيش هنا غير الكوبري عشان كده استخبى تحته. بس بليبي مش عايز يخرج. هو خايف. غالبا إعصار تريبوفوبيا قريب من هنا وهو محتاج مساعدتنا. عشان كده هندور عليه بداله. هندور دلوقتي معاكم على إعصار تريبوفوبيا. الإعصار اللي عنده 1000 عين. انت عارف يعني ايه 1000 عين؟ يعني بيشوف كل حاجة. بص هطير قدام شوية. في حاجة بيضة هناك شايفينها؟ ايه اللي بيعمل كده جوه المية؟ يا ترى ايه ده بالظبط؟ يمكن ده إعصار تريبوفوبيا يا أصحاب. متقفلوش وكملوا الفيديو للآخر. اتمنى فعلا لا، لان الاعصار ده بدأ يخوفني بجد وبشكل مقلق. بس انا مش عارف خالص اعصار التريبوفوبيا ده راح فين. انتوا شايفين الحاجة اللي على وش المية دي؟ اكيد طبعا. بصوا بيتمعن كده على المية دي. المية كلها بتطرطش في كل حتة كأنه بيحدف المية دي كلها في الجو. باين كأن في موج عالي جدا بيتحرك جوه اعماق المية. نفسه بجد يفرغ غضبه المكتوب في المية زي برق صادق بيشق السماء. انا واثق اعصار التريبوفوبيا غاضب جدا لانه مش قادر يوصل لبليبي. شوفوا قلب المية كلها لونها اتغير. اعصار تريبوفوبيا كان قوي.
شكلها غريب بجد. كل ده من إعصار تريبوفوبيا بس. انا مش قادر اصلا، يعني بليبي بيكلمنا احنا كمان دلوقتي. ارفع الطائرة فورا، أريد أن أعرف ما الذي سيقوله بليبي. حسنا، لننطلق الآن. سأنطلق الآن للقاء صديقي فلاد ونيكي. أخبراني بأنهما نجيا بالكاد من سايرن هيد وأريد مساعدتهما. سنتحد ونضع خطة معا. لا أحد يجب أن يواجه سايرن هيد بمفرده. معا نحن أقوى وسنفعل كل شيء لإيقافه. يرجى مرافقتنا بطائرتكما المسيرة أيضا. راقبوا أي تحركات غير عادية وتابعوا المحيط من الأعلى. ربما تكتشفون شيئا لا يمكننا رؤيته من الأرض. سنلتقي الآن وننطلق معا للبحث. أغلق بليبي الخط. هل سمعتم ما ينوي فعله؟ إنه يريد مقابلة فلاد ونيكي الآن. لا أستطيع تصديق ذلك. إذا هم ثلاثة، عندها يمكنهم حقا الصمود أمام سايرن هيد. علينا أن نطير بطائرتنا المسيرة، ومعكم الآن فورا إلى بليبي وفلاد ونيكي. أريد أن أعرف ما الذي سيحدث في هذا الاجتماع. لا تذهبوا بعيدا، سنطير معكم الآن مباشرة إلى بليبي وفلاد ونيكي. نعم، هو يقابلهما يا رفاق. انظروا، لديهم اجتماع. بليبي وفلاد ونيكي، انظروا لهذا، انتظروا. لا، إنهم يتجادلون. لا، انتظروا، ماذا يفعلون؟ بليبي يهاجم فلاد ونيكي. هل يتشاجرون؟ أو ربما يتشاجرون على الحقيبة. انظر إلى ذلك، بالطبع إنهم يتشاجرون. أعتقد أن بليبي يريد قتل فلاد ونيكي. لا، حقا بليبي يقتل فلاد ونيكي بالحقيبة. لا أعرف، انظر إلى ذلك. أوه لا، حقا ماذا يحدث هناك؟ ما هذا؟ انظر، إنه يريد سرقة الحقيبة أيضا. هل رأيت ذلك؟ ما هذا؟ لم أره، كان صغيرا جدا، لكن فجأة فلاد لديه الحقيبة. الآن لا أفهم يا رفاق، ما الذي يحدث هنا؟ لماذا؟ لكنهم يتحدثون، يتناقشون طوال الوقت. أعتقد أنهم يتجادلون. صحيح، نعم، لكن حول ماذا يتجادلون؟ حول الحقيبة أم ماذا؟ انظر انظر، لكن لا يمكن ذلك. هم بالفعل. اعلم أن هذه حقيبتنا. هل ترى مدى خوف بليبي من فلاد؟ لماذا يفعلون ذلك؟ انظر الآن أنهم يهاجمون بعضهم البعض. بليبي يهاجم بالطبع. انظر إلى ذلك، إنهم يقتربون. هل ترى؟ يا جماعة، فلاد وبلبي يتجادلان حقا الآن. يمكنكم ملاحظته، وحقيبتنا تقف هناك فقط. إنهم يتجادلون حول حقيبتنا. نعم، لكن تلك هي حقيبتنا. بصراحة لا بلبي ولا فلاد يملكون الحقيبة، إنها لنا. بصراحة تلك حقيبتنا وهم يتجادلون حولها. هذا لا يمكن أن يكون صحيحا. بلبي أخذها منا للتو. ترى أن بليبي يقوم بتقليد فلاد. إنهم يرقصون، لكنهم يقلدون بعضهم البعض. لا، إنهم يسخرون من بعضهم البعض. لماذا يفعلون ذلك يا رفاق؟ هل لديكم أي فكرة؟ إذا كان الجواب نعم، اكتبوه في التعليقات واتركوا إعجابا. ماذا يحدث هنا؟ لقد مباشرة فلاد أراد أن يهاجم بليبي بالأس. هل رأيت ذلك؟ إذا لم ترجع مرة أخرى وانظر إليه. فلاديمير سرق نظارات بليبي. هو فقط يسرق نظارات بليبي. فلاديمير ونيكي يسخران من بليبي الآن. نعم، لكن لماذا؟ ربما فلاديمير ونيكي يريدان القضاء على بليبي، أو بالعكس فلاد ونيكي يقتلان بليبي. نعم، لكن أين الأخ؟ أين نيكي؟ هل نيكي يختبئ في مكان ما؟ لدي؟ لا، لماذا يختبئ؟ واو، هل تعرف مدى قوة بليبي؟ ماذا يفعلون الآن؟ إنه يسرق الحقيبة. يا شباب، فلاد يسرق الحقيبة من بليبي. حتى وإن كان بليبي قد سرق الحقيبة منه، أعتقد أن بليبي شخص مريض عقلي حقيقي. واو، هل رأيتم ذلك؟ لقد كان يصطدم بطائرتنا المسيرة. يا رفاق، هل لاحظوا شيئا؟ لا أعرف، كان ذلك قريبا جدا. يا شباب، هل رأيتم؟ من علي أن أتبع، فلاد أم بليبي؟ سؤال جيد. من ناحية لا ينبغي أن تترك الحقيبة معي وحدي. من ناحية أخرى أريد بشدة أن أعرف ما يخطط له بليبي. أنا أتابع بليبي يا رجل، لقد رأيت ذلك. فعل بليبي شيئا لنا. بليبي سرق حقيبتنا. سنستمر في متابعة بليبي. في حالة الطوارئ سيستبدل بليبي حقيبتنا. والسؤال لا يزال قائما، أين شقيق فلاد؟ نيكي، أين نيكي؟ فلاد ربما يتجه إلى نيكي الآن، ثم يصبحان فلاد ونيكي مرة أخرى. من المحتمل أن يلتقيا مرة أخرى بحقيبتنا، أليس كذلك؟ فلاد ونيكي يدمران حقيبتنا نيابة عن بليبي. يمكن أن يكون هذا أيضا، لكننا الآن نواصل متابعة بليبي بالطائرة بدون طيار. نحن حقا نريد أن نعرف ما الذي يخطط له بليبي بعد ذلك. جميعهم الثلاثة متواطئون. فلاد ونيكي مع بليبي. نحن فريق، جميعنا الثلاثة، وهذا في ديسمبر. جميعنا الثلاثة معا. لا أستطيع تصديق ذلك. فقط كانوا دائما لطفاء جدا. انظر إلى ذلك، يا له من شخص مجنون. إنه يدور في دوائر الآن وهو سعيد. لماذا؟ لا، انتظر، إنه حقا يركض في دوائر. لماذا يركض؟ إنه يركض في دائرة. إنه لا يمشي فقط، إنه يركض في دائرة هنا. هذا يعني حقا بليبي، فلاد ونيك حاولوا تخطيط شيء معا ضدنا. لكن لماذا ضدنا؟ هذا يعني أن ليس بليبي فقط عدونا. الآن فلاد ونيكي أعداؤنا أيضا. لا أستطيع أن أتخيل ذلك. لا، لقد رأى طائرتنا بدون طيار. لم أعد أعرف ماذا أقول. أعتقد أن بليبي يعرف طوال الوقت أننا نراقبه.
يا إلهي إنه يقترب من الطائرة بدون طيار. احذر يا رجل اللعبة، احذر. لا يهمني، سأهاجمه يا أصدقاء. لقد رأيت، لكن بعد ذلك لن نفقد الحقيبة فقط، قد نفقد الطائرة بدون طيار أيضا. يجب أن أكون حذرا. يبدو كما لو أنه سيقوم بي. ماذا يقول؟ انتظر، إنه يقول شيئا، لكن للأسف لا نستطيع سماعه. يريد أن يلتقط طائرتنا بدون طيار. ثم ماذا يريد؟ لا، ليس لدي فكرة، فقط كن حذرا كن حذرا كن حذرا. هل رأيت ذلك؟ نحن نتحطم يا أصدقاء. لا، لكن بالكاد لو كان قد ضرب بقوة أكثر قليلا لكانت الطائرة المسيرة سقطت في العشب وانتهى الأمر. هذا يعني أن بليبي هاجمنا للمرة الثانية، والآن يريد طائرتنا المسيرة أيضا. أولا الحقيبة، ثم الطائرة المسيرة، والآن يسخر منا. يدور في دوائر مرة أخرى، يدور حول طائرتنا المسيرة ويسخر منا. نعم، تأكد من البقاء متيقظا، كن حذرا. أوه لا، البطارية فارغة، لقد هبطت على العشب، البطارية فارغة. يا رفاق، هل رأيتم ذلك؟ لقد دمر بلومبي طائرتنا. سأتصل به الآن، يمكنك أن ترى ذلك. سأتصل ببلومبي الشرير، نأمل أن يجيب، يجب أن يجيب. يا رجل، أولا الحقيبة ثم الطائرة. بلومبي التقط الهاتف فورا. لماذا تزعجني؟ أولا بالطائرة بدون طيار، والآن مكالمة هاتفية. لماذا نزعجك؟ السؤال الحقيقي هو لماذا تهاجمنا وسرقت حقيبتنا؟ تريد أن تعرف لماذا أخذت الحقيبة؟ لماذا هاجمتك؟ لأنني الشيطان، ولم تلاحظ ذلك حتى. كل شيء تملكه، كل شيء أنت عليه ينتمي إلي منذ زمن طويل. الحقيبة كانت فقط جزءا من اللعبة، اختبار صغير. غضبك، خوفك، يأسك، شعرت به واستمتعت به في كل لحظة. صرخاتك، عدم يقينك، نضالك، كما لو أنك تستطيع إنقاذ شيء سخيف لا يمكنك إيقافه. هذا لا يهم، ليس لديك الحق في إيذاء فليكسي وأنا أو أخذ حقيبتنا بعيدا. أنا ما تخافه، ما لا تستطيع فهمه. أنا في كل قرار تتخذه، في كل شك لديك، ظننت أنك تستطيع خداعي، الهروب مني. لا، يمكنك القتال ويمكنك الهروب، لكن النهاية تبقى كما هي. في النهاية ستتوسل إلي وسوف أضحك لأنني الشيطان. اسمع بلومبي، لديك فرصة واحدة، إما أن تعيد لنا حقيبتنا من فلاد ونيكي، أو أن فيليكس وأنا سنأتي إليك شخصيا، وعندها يمكنك أن تتخيل ماذا سنفعل بك. تريد حقيبة فلاد ونيكي؟ حسنا، ليس لديك فكرة عما تطلبه، لكنني سأحضرها، ليس لأنك تهددني، ولكن لأنني أرغب في رؤية كيف تتعامل مع الحقيقة. ليس لديك فكرة عما يوجد في هذه الحقيبة، وبمجرد أن تستعيدها ستدرك أنه كان من الأفضل ألا تفتحها أبداً. وعندما تحصل على الحقيبة مرة أخرى أحضرها إلينا هنا في مقرنا. هل تفهمني؟ نعم، أفهم. تريد مني استعادة حقيبة فلاد ونيكي وإحضارها مباشرة إلى مقر قيادتكم. أنت حقاً ساذج بطريقة ممتعة. تعتقد أنك تستطيع إعطاء الأوامر كما لو كنت في السيطرة. لكن حسناً، سأشارك في لعبتك. في الوقت الحالي سأحضر الحقيبة، سأجلبها لك. ولكن لا تظن أن فلاد ونيكي سيقبلون بهذه الخسارة بسهولة. لديهم وسائلهم الخاصة، وعندما أنتهي منهم ربما لا يكون مقر قيادتك قائماً لاستقبال الحقيبة. وداعا يا شباب، هل سمعتم ذلك؟ الآن بليبي يحاول استعادة حقيبتنا. استغرق الأمر وقتا طويلا، لكنه في النهاية قال نعم، سيلتقي بفلات لاستعادة الحقيبة ثم يجلبها لنا. والشيء الجيد هو أننا سنشاهد بالطبع كل شيء بواسطة الطائرة بدون طيار، لنرى إذا كان قد قال الحقيقة. هذا يعني أن بليبي يخاف منا حقا يا شباب، بفضل مساعدتكم. شكرا لك. وابقى بخير بلبي، نحن لقد جاءوا حقا. فلاد ونيكي هنا، وهو أيضا لديه جهاز ووكي توكي، لكن ماذا تلاحظ؟ ماذا ليس لديه في يده؟ حقيبة السفر، أين ذهبت حقيبتنا الآن؟ الثلاثة موجودون هناك، لكن الحقيبة لم تعد موجودة. أقول لك، أطلق بعض الموجات الراديوية على طائرتنا بدون طيار باستخدام جهاز لاسلكي. كنت أظن أن كرة القدم كانت تطير نحونا، ولكن طائرتنا بدون طيار تحطمت. لقد رأيتها، بلينبي أشار إلى طائرتنا ومن ثم تحطمت. ماذا نفعل الآن؟ هل يمكنك ربما يا شباب، هل ترون هناك بلينبي وفلاد ونيكي؟ إنهم يشيرون إلينا. نعم، طائرتنا بدون طيار. أعتقد أنهم يريدونها منا، يريدون فعل شيء لنا. لا أصدق أن هذا يحدث. ماذا سنفعل الآن؟ لديهم طائرتنا بدون طيار، لديهم الحقيبة، كل شيء يخصنا. انظروا، أوه لا، إنهم لديهم الطائرة حقا. هل رأيتم ذلك
للتو؟ لقد ابتلع إلكران ماها بليبي. خلفنا في هذه البحيرة يوجد إلكران ماها، وقد قفز بليبي للتو إلى داخلها. هل رأيتم ذلك يا أصدقاء؟ لقد أكل الشرير إلكران ماها بليبي. كيف يمكن لبليبي أن يقفز في هذه البحيرة هكذا؟ انظروا، هذه لافتة عليها صورة بليبي وعليها علامة خطأ ومكتوب تحتها يمنع الإطعام. ربما أراد بليبي فقط إطعام البط، ولهذا السبب جاء إلكران ماها وأمسك ببليبي. انظر دمانتو لا مكتوب عليهم خط كبير التحذير. وهذا يعني أن إلكران ماها موجود خلفنا في هذه البحيرة. سأقفز للداخل وأنقذ بليبي. آمل أن يكون بخير، لا أستطيع رؤيته في أي مكان. لم أجد بليبي، لكن إلكران ماها لم يكن في البحيرة أيضا. مكتوب هنا حتى خطر، السباحة ممنوعة. كنت أسبح للتو وأبحث عن بليبي. ماذا سنفعل الآن؟ وكيف يمكننا إنقاذ بليبي الآن؟ انظروا إلى هناك، توجد سيارة رياضية. أو يقود مباشرة إلى البحيرة دون أن يضغط على المكابح. هل رأيتم ذلك للتو؟ لقد دخلت سيارة لامبورجيني حقيقية إلى البحيرة. ربما أراد إنقاذ بليبي. لا أستطيع تصديق ذلك. إلكران ماها في هذه البحيرة، بليبي، والآن أيضا سيارة لامبورجيني حقيقية. لكن السيارة ستغرق ببساطة. ها هو اللامبورجيني يغرق أمام أعيننا مباشرة. لكن علينا إنقاذ بليبي. لنطلق طائرتنا المسيرة الآن فورا، وهكذا يمكننا مسح البحيرة بأكملها. هذه فكرة جيدة جدا. سنحلق بطائرتنا المسيرة الآن فوق البحيرة بأكملها. من الأعلى لدينا رؤية أفضل بكثير. وأنتم ابقوا أعينكم مفتوحة على بليبي أو إلكران ماها. يجب علينا إنقاذ بليبي بأي ثمن، لذا دعونا نضع جميعا إعجابا من أجل بليبي. ربما نحصل من الأعلى على رؤية أفضل للسيارة الرياضية الغارقة. بالطبع لقد دخل للتو إلى البحيرة. ها هي إلكران ماها، ولكن أين بليبي؟ لا أعرف، لكنكم رأيتم بأنفسكم أن إلكران ماها كان على ضفة البحيرة. لذا نحن بالطائرة المسيرة في المكان الصحيح تماما، حيث يوجد إلكران ماها. هذا يعني أننا سنجد بليبي وننقذه اليوم بالتأكيد. يجب أن ننقذه بأي ثمن. ماذا فعل بليبي بالضبط؟ سأطير الآن بطائرتنا المسيرة فوق البحيرة، ربما نجد بليبي. هذا هو بليبي. هو يسبح لينقذ حياته. بالطبع يمكنكم رؤية مدى سرعة سباحة بليبي. لم يسبح بليبي بهذه السرعة من قبل. كنت سأسبح بهذه السرعة أيضا لو كنت أعلم أن إلكران ماها في البحيرة. وليس فقط في البحيرة بل خلفه أيضا. لقد رأيتم ذلك يا رفاق. إلكران ماها موجود في مكان ما. ماذا يفعل؟ بالطبع ماذا يفعل بفمه يا ترى؟ إنه يحاول الانقضاض على بليبي. انظروا إلى أسنانه الطويلة، وها هو يغوص تحت الماء الآن. وهو ببساطة تحت البحيرة، تحت الماء. هذا يعني أننا سنطير أعلى. إذا كان تحت الماء سنطير بأعلى ارتفاع ممكن. ونأمل أن يكون بليبي في مكان ما هنا بالقرب منا ويسبح لينجو بحياته. لا أرى بليبي، لكنني لا أرى أيضا أي سيارة غارقة. هذا ليس جيدا على الإطلاق إذا لم نعد نرى بليبي فوق سطح الماء الآن. أعتقد أن علينا التحليق فوق البحيرة بأكملها معكم حتى نجد بليبي. ها هو إلكران ماها مجددا. ترون ذلك؟ لقد أراد مهاجمة طائرتنا بدون طيار للتو. لقد صعد للأعلى والتقط شيئا ثم عاد تحت الماء. لحسن الحظ لم يمسك بطائرتنا المسيرة ويحطمها. ولحسن الحظ لم يمسك ببليبي. هذا يعني أن بليبي لا يزال في مكان ما أيضا. بالطبع بليبي لا يزال يحاول النجاة، لكن أين هو؟ ربما يختبئ بليبي في مكان ما على ضفة البحيرة. هناك في مكان ما عند العشب الطويل، وإذا رأيتم بليبي فاكتبوا ذلك في التعليقات وضعوا إعجابا. هل هذا بليبي؟ هو بليبي، إنه يختبئ بين أعشاب البحيرة. لقد كنا على حق وأنتم كنتم على حق. بليبي موجود بالفعل ويختبئ. هل يمكنكم رؤية ذلك؟ فلاد ونيكي يطاردهما الآن إعصار تريفوبيا. هناك إعصار تريفوبيا، انظروا كم هو ضخم. ولكن أين فلاد ونيكي؟ هل رأيتم ذلك للتو؟ كانت ترايفوبيا تورنادو خلفنا مباشرة ودمر كل شيء. وكم لديه من ثقوب، وتخرج من هذه الثقوب عيون كبيرة. وهذا الإعصار على الأرجح قد ابتلع فلاد ونيكي. لكن للأسف لا نعرف ماذا حدث لفلاد ونيكي، ولهذا نحتاج إلى مساعدتك. انظر، هناك فلاد ونيكي يركضان نحونا مباشرة. نحتاج إلى مساعدتكم. إعصار ترايبوفوبيا يطاردنا وعليكم إيقافه معنا. إنه قوي للغاية، كما أننا في منطقة خطر، وهذا ليس جيدا أبدا. خذوا هذه الطائرة المسيرة وشغلوها، فبإمكانكم مراقبة الإعصار من الجو وهزيمته. سنغادر بسرعة الآن، وعليكم أنتم أيضا الخروج من منطقة الخطر فورا. اعتنوا بأنفسكم. إلى اللقاء، وداعا. لقد سمعتم فلاد ونيكي للتو، نحن هنا في منطقة الخطر، ولهذا السبب هرب بسرعة كبيرة، وقد أعطانا فلاد ونيكي هذه الطائرة بدون طيار لنراقب إعصار تريفوبيا من الجو. لا يجب أن نضيع الوقت،
علينا إطلاق الطائرة بدون طيار فورا. شاهدوا هذا الفيديو حتى النهاية ولا تنسوا وضع إعجاب. آية، سنطارد الإعصار الآن معكم. هل تسمعون صوت الإنذار؟ إعصار تريفوبيا يجب أن يكون في مكان ما بالقرب من هنا. هناك الإعصار في الأمام. يجب أن نغادر من هنا بسرعة. تعال معي بسرعة. تمكنا بالكاد من الهروب من الإعصار وإطلاق طائرتنا بدون طيار. لكن الآن علينا العثور على فلاد ونيكي. لقد سمعتم ما قاله فلاد ونيكي، إنهما الآن في طريقهما إلى مدرستهما القديمة. لهذا السبب اضطرنا بطائرتنا المسيرة مباشرة إلى المدرسة. وهنتتونا ملعب المدرسة بالفعل. لكن أين فلاد ونيكي؟ هذا هو إعصار الترايبوفوبيا. يمكنكم رؤيته. ها هو الإعصار ذو الألف عين والثقوب. أنا خائف حقا من تلك العيون، إنها تلاحقني. لحظة، إذا كان إعصار الترايبوفوبيا هنا في المدرسة فأين فلاد ونيكي؟ لا أمل ألا يكون الإعصار قد أمسك بهما بالفعل. ربما اختبأ فلاد ونيكي في المدرسة داخل المبنى. هذه فكرة جيدة. سنطير الآن بالقرب من المبنى. علينا العثور على فلاد ونيكي. فقد رأينا بالفعل إعصار الترايبوفوبيا الشرير. هناك فلاد ونيكي. لم يجدا أي مخبأ بعد. إنهما يبحثان عن واحد للتو. فلاد ونيكي، أسرعا. يجب أن تختبئا في مكان جيد قبل أن يجدكما إعصار تريفوبيا. ونحن نعلم أن إعصار تريفوبيا خلفنا مباشرة. يا رفاق، يا إلهي، لقد رأيتم ذلك. يجب عليكم بالتأكيد مشاهدة هذا الفيديو حتى النهاية. نحن بحاجة لمساعدتكم. بمساعدتكم سنتمكن حقا من إنقاذ فلاد ونيكي. سأطير حول المبنى، ربما نجد مدخلا يمكن لفلاد ونيكي الدخول منه. هذا الإعصار عاد مجددا. يمكنكم رؤيته. إعصار تريفوبيا إنه يدمر الملعب بأكمله. إنه يدمر كل شيء ببساطة. إنه يدور ويدمر كل شيء. من كل ثقب تخرج عين. أنا أكره هذه العيون. هذه العيون في كل مكان. الجيد في الأمر أن الإعصار لم يعثر على فلاد ونيكي بعد. هذا صحيح. هذا هو الشيء الجيد الوحيد. ربما يحالفهم الحظ. لكن علينا الآن أن نجد فلاد ونيكي معكم. أين يمكن أن يكونا قد ذهبا فجأة؟ لم أعد أجدهما. لن نتمكن من مساعدتهم إلا إذا وجدناهم. ها هما فلاد ونيكي، لكنهما لا يزالان يبحثان عن مخبأ. كم من الوقت سيستغرقان حتى يجدا مخبأ؟ بالطبع. انظر إلى الباب. المدرسة مغلقة. لن يتمكنا من دخول المدرسة. كان هذا ليكون أفضل مخبأ لو دخلوا المبنى، لكن الباب مغلق. والمشكلة هي أن إعصار تريفوبيا يلاحقهم، وهو يدمر كل شيء ببساطة أينما ذهب. كاد أن يمسك بنا أيضا. بالكاد استطعنا الهروب من الإعصار. كنا سنطير في الهواء لأن هذا الإعصار يدمر كل شيء بالرياح. أين في ملعب الرياضة رؤنا الإعصار في البداية. ها هو ذا، ومعه فلاد ونيكي. وهما يتقاتلان، يحاولان الهروب من الإعصار. فلاد ونيكي. لكن كلما اقتربوا من الإعصار ارتفعوا أكثر في الهواء. يمكنكم رؤية ذلك. إعصار تريفوبيا يا أصدقاء. يا رجل، أعتقد أنهم هربوا. لقد لاذوا بالفرار. وكم يدور الإعصار بسرعة. لقد هربوا، ولكن إلى أين ذهبوا؟ يا لقد أصدقاء، هربوا. هل رأيتم ذلك؟ لقد تمكنوا من الهرب للتو. لقد ركضوا بسرعة كبيرة لدرجة أنني لم أرى إلى أين ذهبوا. لا أعرف إلى أين ركضا. هل رأيتم إلى أين ركضا الآن؟ هل تعتقد أنهم ربما يختبئون هناك في الملعب؟ لا أرى أحدا. هل ترى أحدا؟ فلاد ونيكي اختفيا تماما. لكن انتظر، أين ذهب الإعصار؟ إعصار الترايبوفوبيا هذا. لا أعرف يا أصدقاء. علينا بالتأكيد إنقاذ فلاد ونيكي معكم. نصف المدرسة قد تدمر بالفعل. هل تسمع ذلك؟ جرس الباب يدق. يجب علينا حتما فتح الباب. ماذا لو كان بوكويو هو من يحتاج مساعدتنا؟ لا يجب أن نفتح الباب. ماذا لو كان وحش البحر ذو الأيادي ويهاجمنا؟ لكنه بابنا، يجب أن نفتحه. أنتم تسمعون؟ الشخص الذي أمام بابنا يقرع الجرس باستمرار. ماذا ننتظر؟ لازم نروح للباب. أما أنتم حطوا لايك. أنا متشوق جدا من على الباب هنا. أحتاج مساعدتكم. صديقي بوكويو في خطر، وهو يختبئ الآن في موقع بناء من وحش البحر اليدوي. أرجوكم، يجب أن تنقذوا بوكويو الخاص بي. أنا أحبه كثيرا جدا. شكرا لك يا نينا على النصيحة القيمة. إلى اللقاء. لقد سمعتم نينا؟ بوكويو ليس عند البحيرة. بوكويو موجود في موقع البناء، لذلك يجب أن نطلق طائرتنا المسيرة فورا. لا عجب أننا لم نجد بوكويو، فهو لم يكن عند البحيرة بل هو في موقع البناء، لذلك لا يجب أن نضيع الوقت. يجب أن نرفع الطائرة المسيرة في الجو في 3 2 1. الآن هنا في موقع البناء تماما كما قالت نينا، ويفترض أن بوكويو يختبئ هنا من وحش البحر اللدعي. أتمنى فقط أن نجد بوكويو حقا هنا في موقع البناء الآن. ها هو بوكويو وهو يهرب.
طبعا هو يهرب من وحش البحر ذي الأيدي. هذا يعني أن نينا كانت على حق. لحسن الحظ جاءت ودقت جرس بابنا، جاءت خصيصا وقالت أرجوكم حلقوا إلى موقع البناء. إنها أيضا صديقة بوكويو. نينا قلقة على صديقها بوكويو. الآن علينا فقط أن ننظر وننتبه إلى أين يركض بوكويو. لقد فقدته للأسف، لكننا الآن نبحث في المنطقة بأكملها بطائرتنا المسيرة ولا تغلق الشاشة، ونأمل فقط أن يبقى وحش البحر اليدوي في البحيرة. هذا ما سنراه الآن يا رفاق. نحن الآن نطير على طول هذه السكك. ربما بوكويو مختبئ هنا في مكان ما قرب القطار. بوكويو، إلى أين ذهبت؟ نريد أن نساعدك. نحن أصدقاء نينا. سأطير الآن باتجاه موقف السيارات. ربما يختبئ في السيارة. هذه طبعا فكرة ممتازة. سنطير الآن معكم إلى هناك وأنتم تشاهدون. هذا وحش البحر ذو يد الله لم يعد في البحيرة وهو يدمر المدينة بأكملها. ماذا؟ لماذا إذا؟ مش أي فكرة. نتبع وحش البحر اليدوي الآن. بالطبع يدمر المدينة بأكملها. يجب أن نتراجع. هذا حار جدا. ربما ستخرب طائرتنا الآن. رأيتم بوكويو؟ إنه يدمر المدينة كلها. لذلك نحتاج بالتأكيد إلى تبريد ونملأ هذا الدلو بالماء. دلو الماء الآن مملوء بالماء. وماذا تفعل الآن بدلو الماء الممتلئ؟ بالتأكيد صبه على رأسي. لقد أصبحت مبللا تماما الآن. هذا يعني أن علينا أن نطير بطائرتنا المسيرة مباشرة إلى البحيرة الآن. ربما يكون بوكويو هناك ونستطيع إنقاذه من وحش البحر